برجالها بنساتها، ورايحين نحيو الاقتصاد الوطني. هو المفتاح تاع ال progrès social، هو المفتاح تاع l'emploi، هو المفتاح تاع ال pouvoir d'achat. حطوها في راسكم. Made in Algeria، حاشاك made in Algeria. ها ما نحشمش نلبس الصباط تاع بلادي، ما نلبسش الصباط تاع Yves Saint Laurent باش نتفاهموا.